اي، خاطر برشا بنات اليوم سالوني، قال نصر الدين شبيه ماهوش ناوي يعرس ولا؟ سؤال انت هي ورجعت للسؤال هذا، وانت معرسه ولا لا؟ انا يعني بعيد كبير. اكثر فنانين في العالم هم الفنانين التوانسة، شو يطلقوا. انا خايف من الطلاق انت؟ لا، مش خايف. اقل اي فنان في تونس قاعد طلق اربع خمس مرات. شعب يقلق يقلق، بب بب بب. العرس عندهم كل برودة جمعه واحدة اخرى، يقلقوا ياسر. التونسي لو كان يمشي للجنة الجن يعدي جمعه وبعده بيدو. سامحونا، راكم في الجنة. سامحونا، راكم غلطتوا في اسمي، راني برجولية مشني عامل خير وجبتوني هنا. لا، النار احسن بصراحة، النار جو اخر، هنا الحيوة لا لا لا. غلطي بلاصتي في النار. النار يحكيوا عليها هنا وشتيح ومزاودية وجبد لك. غلطي في اسمي، ما غلطي في اسمي، نحب النار بصير مش نعمل الخير، مش نعمل بلاصتي في النار. وهز معك ناجي ولا خليه؟ ناجي عاد كان ما يلقاش ناجي غادي. وثم مزاودي في الجنة. عندك مرة في الجنة عملوا عليه، قالوا حاجتنا بني، لقاو حد الكل في النار، بهم يغشوا، فماش بناي، اعطونا بناي في الجنة باش نعمل نيدة. شاي شطر بناي، لا بناي لا نجار لا حداد، الكل في العافية. ملا النار محلاها صاحبي. مرة واحد يدفع على قانون يعمل لك لا يحرمنا منك لا دنيا لا آخرة. يفطوهم بيدة، تشوف بعد العرس بجمعة يا بيدة، تفو على العرس. قول لي عرفني بيك يا خالد. surtout تبدا توهم كرشه قدامها. يا حسرة كنت حنبال، كنت شيخ على روحي، قعدت خذيت واحد كيفك. المهم من الاول تبداو تحبوا بعضكم، هذا يبدا يعمل لنا في الحوته في حلق الواد وهيك. من الاول شهر العسل دي يحصل فيها دي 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 دي. بعد العرس بجمعة اخا مجد ينعل فين خالتك، فين خالتي يا جعرة يا جعرة، هل طردتك حنا بعل. ولا العرس هو بيدو مكتوب. ها تلقى ساعات طفل شباب والطيب وما يطيخوش مسكين، والاخرين اللي في البوط اللي تحت في لول تلقاها شباب وترتر تعمل الزربيه ما ياخذ واحد عمرها 20، دارهم صعب اخواتها 25 30 ما عرستش لل 40 لين الحشيش يطلع لها في ساقها وبوها يبدا يبكي يا حليله انا بنتي الكبش خالط عليها السطح الزهر عندها ما خطبها حد، خطبها بركوس. والاخرى اللي هيك تطلق 4 مرات وياخذوك تبدا في الجلسة وياخذوك باش تطلق. والعروس جديد لكم زعما الخاتم بعد ايش يعرس يا خويا، طلق منها تاخذ واحد اخر. شو البخت اللي عنده وكلي خايت وذوكم وجفان ما ياخذ واحد، كل شيء ممنوع والناس لا نستو. شيخي بالضحك يا فطوم، هذا حكي مادام تضرب في شهريته. سيداتي ونسكي سادتي حب الرياضة، عندنا الشبكة الجديدة للجولة القادمة نتاع البرومو سبور والبرومو جولد. نشوفوا الفرق باش تلعب ضد بعضها. هاو التابلو قدامكم. شكون يستقبل؟ عندك حنبعل تستقبل قناة تونس 7. تصفيقة حارة. بالنسبة للمقابلة ذي باز قناة حنبعل تربح قناة 7 بصراحة تامة بالنسبة للتكهنات. وبالنسبة لل promo goal أنا نقول تعطيها 8-1. حاجة بركة تخوف، يعرفوا اللي قناة 7 ما عادش الجمالية نتاع اللعب والفرجة تفقدت، يعني قوتها تو ولات في أكليت باش تسكر اللعب الحنبعل. لكن رغم اللي تلعب لها مثلا بالملاعبية نتاعها القدم تلعب لها ومش مش تاكلها ماكلة بصراحة. قناة حنبعل déjà على لسان حتى اللي يحبوا الرياضة في ألمانيا وفي أمريكا، غير قناة حنبعل صح في اللعب. المقابلة الثانية في الشبكة الجديدة بين قناة 21 تلعب في بلادها في الأرض نتاعها ضد موزايك. موزايك تربح 14-1. مش تاكلها ماكلة نظرا للقوى متباعدة برشا. موزايك صح عندها صح في اللعب. عندنا المقابلة الثالثة هي قناة نسمة تيفي ضد تيتيان. تيتيان هذه sport et travail، مش لازم مش تابع بعض من promo goal تعطيها 100-1. الميركاتو تو تعرفوا الميركاتو تبادل الملاعبية، هذا يمشي هنا هذا هنا. اقترحت قناة تونس 7 على حنبعل. قالت لهم بدلوا الملاعبية. بدل. تعطيني لطفي العماري ونعطيك لطفي البحري. بعيد السوم على بعض. وقالت لها نزيدك ميدو. قالت لها لا السوم بعيد على بعضه. اعطينا لطفي السلامي. قالت لها لطفي السلامي مصح على طول حياته، كان شي تعطونا فطوم. هذه حال كرة القدم التونسية. ملامة فريق القومي جايبين واحد اسمه مرشان، هذاك مرشان. ما شيء ابو العراس. ها؟ اي شيء. الملاعبية ولات كانوا مقاولين ليلة الماتش ما زيدونا حويجة نلعبوا، ما كانش يجوا الرسوم الرسمي. والله تقول جايبين بناية. اش احوالك غول؟ لاباس. ان شاء الله العام غول عندنا بحول الله. إن شاء الله. انت اش تتكهن قناة 7 ضد موزايك شو يربح؟ موزايك. موزايك تربح برشا زاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.